اطور هنا، ابث هنا، اعمل كل شيء هنا، وايش كمان؟ ايه لازم اتزحلق، حلوة الزحليقه. Okay، هذا هلا انتو تعرفوني، ويعني دائما اذا خلاص ما عندي شيء اسويه اقوم اطبخ، اعمل طبخه، او مثلا تعبت. فهمتوا كيف؟ واهم شيء عندي كرشتي يا الغالي. طيب، فهذا مطبخي. انا ليش قاعدة اصرخ؟ Sorry، بس متحمسة لانه يعني تعبت عليها ورحت من الظهر لين المغرب وانا ادور اشياء وعفش وكذا. طيب، فهون مطبخي. المطبخ لسه ما جاء، يوم السبت حيجي. كل الاشياء موجودة في البرنامج اللي نفس لون الكرسي اصفر. طيب، هون مطبخي، شوفوا انتوا قاعدين تشوفوا كذا كل حاجة. دقيقة اتاكد. Okay، ما في. Okay، تعالوا شوف. Okay، هنا حيحطوا رفوف، هنا الغاز، بعدين شفاط. انا ما ادري كيف حيحطوا غاز والكهرباء هذه موجودة، فلازم يحلوها. Okay، هنا كمان، تعالوا، تعبت وانا اسبكي. Okay، هنا ما ادري هنا ايش بيسووا، يمكن يكملوا لي اياها دوالي. مغسلة، هنا مغسلة. شوفوا كيف حتى المغسلة حاطينها هنا، يعني شلون مغسلة وفي موية، شلون موية وفي كهرباء. طيب، هنا هذا مكيفي. طبعا ما جبت split. ايوه، ليش ما جبت مكيف split؟ لانه split. ليه؟ بسم الله، الشيطان قاعد يحرككم يمين شمال. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، المهم كمان شيء، ليش لغيت الحمام من هنا؟ اول شيء الغرفة ما تسع حمام، ثاني شيء انا اخاف من الحمامات. يعني ايوه، اخاف مثلا يكون لما انام يكون باب الحمام مفتوح، ودائما يقولوا انه الحمام هو مصدر جميع، بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، فشلته من الغرفة، لغيته، هديناه وفتحنا فيه المطبخ. وليش جبت هذا المكيف؟ عشان الغرفة يعني لسه تمتد للأمام، فقاعد أشرح لكم بذمة وضمير. طيب، المهم فهذا يضرب كذا على الغرفة كاملة، لأنه هذا مكيف الجوامع، مكيف الجامع، okay، المسجد يعني. طيب، مكيف المسجد، فمرة مكيفات المسجد تحسوها باردة، صح؟ ليه؟ لأنه هذا مرة كبير كذا. دقيقة أشوف كم طوله. Okay، أكبر مني. ايوه، عشان المكيف ده يضرب على الغرفة كاملة ويبردها، لأنه أنا أول شيء ما بحب المكيفات اللي تكون كثير بتضرب علي وباردة، لا، فحطينا هذا الوحيد كذا بعيد، وانا انام هناك واوطيه واعليه. انا مرة مبسوطة في النوم هنا، لانه كنت انام عند اختي خديجة. ايوه، اختي خديجة، لا، كنت انام عند اختي هبه، فهي هبه تحب المكيف، يعني تحسوا انكم في القطب الجنوبي او الشمالي، تمام؟ اي واحد ابرد فيهم حسوا انكم هنا. المهم فاصحى الصباح الاقيني ممغوصه. انا ليش دخلت لكم بالعميق وبال deep web في حياتي؟ دخلت لكم بتفاصيل مرة كثيرة. دقيقة اشوفكم قاعدين تسمعوني اصلا؟ اي والله قاعدين تسمعوني، والله انكم فاضيين زيي. طيب، لا انتبهي ماما تخش. هبه انت؟ صح، اشيائي. طب جيبي لي سكينة وشوكه. Over. جيبي لي سكينة وشوكه اكلها بيدي. كلها بايدك. دقيقة احط ايش؟ ايه، دقيقة احط اشيائي في غرفتي على طاولتي. Okay guys، رجعنا لكم من جديد. ايش كمان بقول لكم؟ ايش كمان؟ ايوه، يجيني مغص. وايش كمان؟ بس طبعا ايه، في كتير ناس مستغربين ليش غرفتك فيها مطبخ. عشان هذا وعشان محتواي يا أمي. أيوة، عشان هذا وعشان محتواي. أيوة، وفي ناس كمان قالت لي تخيلي بعد كل هذا الترتيب تتزوجي. بعيشه هنا، أقول له بس نتسلى يعني في الغرفة شوية، ولا ما أبغى، لسه عمري يا دوب ما دخلت 20، لسه. لا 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 يما، تخيلوا يجي الرجل المناسب وأنا دوبي مخلصة غرفتي. حخطبه سنة والله أو سنتين أخطبه وبعدين نتزوج. قد طفشت من الغرفة. فكرة عشان ولد الحلال ما يطير علينا. في دافع أكون 3 شهور في ليش؟ ايوه تعالوا اوريكم. اوريكم اشياء اللي جوا المطبخ اللي تحكوا عني بال comment، لا تغتابوني حرام عليكم. ايوه كلنا نعرف زوج سارة طيب اللي يعرفه يديني رقمه نتفاهم مع ابن الحلال. طيب اوريكم اشياء مطبخي لانه انا ما قاعده اشوف كومنتاتكم. ايوه ورينا، يلا يلا يلا. تعال. ليه ما اوريكم عزاوية التصوير حقتي؟ دقيقة. اوكي بوريكم هنا، يلا. اول حاجة شوفوا طناجري، جبت طناجر. ليه جبتها اسود؟ ليه فضي؟ سودا سودا سودا. okay شوفوا هلا كاتبين لي هون كم قطعة فيها، المفروض في هذا كله، لو ما كان في هذا كله حزان. okay طنجرة صغيرة، هذه وشو؟ ايش ده؟ ها قلبي. ليه ما تشبك الإضاءة هنا؟ هذا شو اسمه ثنائي، صعب يدخل. هذا ثلاثي يا حلو. هذا ثنائي. هذا ثلاثي. اوه صح نسيت. تعي بالله اشبكي امانه، الله يرزقك الجنه يا رب. ما حتطلعي، شوفي الكاميرا، اصلا الكاميرا اني ماني شايفه التعليقات. عشان الحجم. شغليه شغليه شغليه. كيف بس؟ قولوا لي قولوا لي. استني استني، ايش هو؟ انزل هاي ولا طالعه بشرتي حلوه مو مبقعه؟ قلت ليه ما تقلب الكاميرا؟ اقلبيها افضل. شكلي مو حلو؟ خلاص زومت. يا الله منك، ليه ما تجي تقولوا؟ خلاص زومت. خلاص okay. هبه تعالي شوفي الطناجر باينه اذا زومتي باينه. تعالي شوفي الطناجر باينه اذا زومتي. يلا اشتغلي. okay هذه الاغطيه، هذه الطنجرة. بالله عليكم معطيني اياها كذا. لا لا، اخر شيء توقعته من ايكيا. دقيقة وين؟ اكيد في شيء. هذا هي، حرام والله حرام. لا لا، ظلمتكن ظلمتكن يا ايكيا. هذا هي.